السلام عليكم الخوت، كيف دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ المهم نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. دابا غنديروا واحد المقلب، كنتسناو في بدر غيدخل دابا ضروري، ورا بالك مريح في قهوة العشية. دابا كنتسناو une fois غيدخل غنديروا ليه واحد المقلب خطير وجديد، ليه مقلب 5 5 ديال العشاء. غندير راسي، المهم البنات ما غنحرقوش مراحل باش تبقاو معانا على الفيديو. المهم تفرجوا فيديو من الاول حتى الاخر، غادي يعجبكم ال prank ونتمنى انه يعجبكم. والمهم هي الوالدة اتفقت انا وياها باش ديروا ليها les likes و les abonnés. الله يحفظكم والله يرضي عليكم والله يسهل عليكم والله يعاونكم. تتسوما الله معكم، تتسوما عوين. تبعونا، الله يتبعكم الخير والسلامه. يا ربي امين. المهم تبعونا البنات باش غادي يعجبكم ان شاء الله ال prank. المهم راه كنتسناو غادي يدخل وغنديروا ليه المقلب. المهم نتوما معنا باش ما نحرقوش المراحل، بقاو معنا باش تفرجوا الفيديو من الاول حتى الاخر. يلا سميه وا سمي ما طيبش يلا غتبقاي شاده التليفون واش كاش ديري العشاء ولادك وراجلك وخوك شنو تقعدي حيدي التليفون من يدي سميه. نوضي تقعدي حيدي التليفون من يدي، وهذاك التليفون خرج عليكم كنتو تشدوه تنساو فيه كلشي. شنو تقعدي سميه؟ ماشي على امك التليفون. واش من نيتك يا ماما؟ كنهضر معاك من نيتي. ماما صغرتي ولا انا غنطيب؟ وفيش اللي طيب عشاء غنبقى كل نهار قابليكم؟ ضروري ضروري ضروري. انا نرتاح شوية، عييت انا نرتاح شوية، عييت. هو انا ضارني ظهري، انا انت مالك؟ انا ضارني ظهري من وقف في الكوزينة. انا نصيفطوك على ساندويتش كولي وغنينا. اش بغينا ساندويتش؟ تقعدي حنا كلشي عندنا في الدار. خوك حتى هو دابا يدخل. وانا ما فياش الجوع ويلي، واش انايا؟ انت ما فيكش الجوع الاخرين؟ ودابا راسهم راه كل واحد dépanner راسو، كلشي بعقله. ملي داروا كاسكروت في العشية ويلي كلشي بعقله، كلشي dépanner راسو. ما بغا يطيبوا اومليط ما تعشاو. انت غنضرب السلام. واش من نيتك الوالدة؟ ويلي ضحكه. ما بغاش تطيب العشاء. وانت ما كنوضي كاعدي ما بغا طامعه فيا انا مسكينه، انا خصني نبقى واقفة في الكوزينة. هي باش تطيب عشان انت كديري هادشي. تليفوني مقابله اليوتيوب. وانت بقيتي مقابله التليفون، التليفون. عيطتي عيطتي والله انت عيطتي. ونوضي كنت مركي شوية، نوضي كنت مركي. الوالدة راه حيت نحيت في المنظور بقى شاد التليفون. انت تما كندور كنبقى شاد التليفون. والله ما نطيب هاد التليفون، هو غنهرس منو كامل. هرس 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 دردقوا الموت كاع انا مالي سوقي. ويلي واش عيقتي انت؟ ماشي انت اختي غنحط لكم تا عييت. ويلي عباد الله ويلي. اش عباد الله؟ ضروري ضروري ديري العشاء. والله الا ما فياش ليه. ويلي واش نتوما مهرسين وعاقين فورتوني ويلي وزوينه. باك على كتحمر حمر محمر مجمر. مالك مالك ما كامل انت غنحط لكم باز ولا بنادم ما فيه خير. ها انت راه راجل من ينوض دغيا يقلب كماتو. جبتي عالصداع والله الا جبتي عالصداع المشاكل. صافي هادشي اللي بغيتي، هادشي اللي عجبك. وتقعدي راه شحال الساعة دابا؟ 9:30. والله لا نقص راكم بيديكم. نوضي عيط ما باغي يجي، باغي يتعشاو وبغي يدخل يتشكاو ناسو. يا ويلي وانا ما مرتاحش، انا ما مرتاحش. حنا الصباح خدامين، حنا بغينا نتعشاو باش نمشيو الصباح خدامين، ماشي غنبقاو مقابلين حنا التليفونات حنا. الساندويشات في الزنقة مشقلبين. يلاه صافي. غناكل ساندويش انا؟ ما كنتيش كديري انت. ما نايضاش. اش كديري غناكل ساندويش؟ والله ما نوض دابا ضد فيكم، ما نايضاش. غتبقاو تعاوتوا عليا مالك. شوف دابا تخلي تعصب. كنقول لك تخلي تعصب. ودي منك. ما نايضاش. ما نايضاش. يلا اش غيوقع كاع؟ ما نايضاش، ما باغاش نوض. نوض بزز. هذيك العياقه ديالك. شوف دابا ما تحاولش تحط يدك عليا. نوضي قاعدة من تخرج عينك. تحط يدك عليا ما عجبكش الحال. انا كنقول لك ما تحاولش jamais. العياقه ديالك اش ماشي عياقه شي. انا كنقول لك هذاك اليوتيوب وداك التيك توك واش هذاك الشيء انا كنمشي كاع والله تنمسح امو والله بقات لك حاجة. صحتي وراحتي. يلا صافي غتندم لي حتى علاش دويت معاها. باقي تحمضينا في الدم ديالك. انا باقي عيقتي والله. انا كنقول لك ما عيقتش عيقتش. لا باز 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 ما كنعملوا نطيب ونحط لهم ما فيهم خير. انا تيجبد الصداع، تيجبد الصداع. تبقى تقال لك ليا. تيجبد الصداع ولا تيجبد الصداع. ما خليتي خليتيها. ما خليناهاش. هو اللي طيبنا العشاء باغي ناكلو. حنا خليتي دابا غوتي والله لا ضغطتي، والله لا ضغطتي. يلا من غوتي والله ما تذوقوا. يلا ما نحن على هاد الزبل كامل ياك لاباس وزوينه والله الا واحد مسبب خاصو عين تينوض. مسبب مسبب الواقع كان في الواقع. انت شنو خدمتك؟ شنو كديري في الدار؟ هي طيبوش جابي الدراري، هادشي اللي كان عندك. شي حاجة اخرى؟ هي غتنوض صافي. الحمد لله، شكرا لله وليداتي مقابلاهم. ايوا صافي، هادشي اللي هذا هو الدور ديالك، هذا هو الدور ديالك. ايوا هما العشاء راه ماشي بالضرورة. لا ضروري. الناس راه كيديروا لا ضروري ولفناه. كاسكروط ومنو عشاء. لا ولفناه. ولفناه مولفين العشاء. بالسيف كنتعشاو علاش كناكل؟ بالسيف حيت ولفتك الصريع. ايوا كون ما ولفتوش لك راه من هادشي ولفناه، هادشي ولفناه. ما ولفناش ماشي مشكل. والله الا الخير وتختخي وحطي. والله الا والله لا شبعتي يا قنشي انا كنقول صحتي وراحتي. حتى دابا تبقى امر شعيقي. حنا قلنا عندنا الراجل نعلم الشيطان تبقى امر شعيقي. واش تبقى امر شعيقي واش تقعد ولا شعيقي واش تقعد ولا تقعد والله. لا جبتيها الصداع الوالدة وحق ربي العيش عليك جبتيها الصداع هي من واش جبتيها الصداع واش ما عرفتش شوية تخليني ولا قلبي الميكا وندير شي قولي باك الشي انا حيله ولا بسوقاتك ويلي والله الا زوينة والله لا طيبتو لكم هاد العشاء. والله سيطيب والله سيطيب. واش انا عارف شنو غندير، واش انا عارف شنو غندير. دابا تشوف اللهم طاب انا عارف شنو غندير انا وانت. انا ماني انا كنقول انا غنخرج دابا غنمشي للقهوة ونرجع للقهوة ما نلقاش طيب شكون هاد الاخر. والله لا طيبتو لك يلاه وعاود انا نوريك ما نلقاش طيب. ايوا سير تعرف طيب لك الزبل اللي طيب لك الزمر. وليدتي حبات على المشاكل. كنت شحال ما ندوي كندوي معاك باش طيبي العشاء وانت فاهميها بوحدك. راسك انسان شقايه وانت ما غتنعس. وراس انا راني عييت، انا ظهري ضارني، ما كنقدرش نطول الوقفة انايا. وعاد كنوقف راني من الصباح انا وانا واقفة. ما كيما الفطايفي دابا العشاء. oui مرة انا مرة انت مرة. ايوا حتى انا ما شقاش ليا باش ندير العشاء ديال الصداع ولا جبادات المشاكل. ما قدرتش نبقى واقفة بغيت معاك الصداع نوري زوينة الصداع. عارفاهم غادي يبغيو يتعشاو. علاش دويت معاك؟ عارفاه غيبغي راجلك ياكل، غيبغي خوك، غيبغي ولادك، كلشي غيبغي يتعشى. ماشي على الحاجة دويت. نوضي قاعدي نوضي قاعدي نوضي على الراجل الله يرحمك والدي. نوضي الله يرحمك والدي ما نخلينا ندور غندي ماري غنولي ندير شي كلمة ماشي. ما غايداش انا كاع. دابا مالك انت في الليل كتقلب على شي حاجة ماشي هي هذيك. كتقلب على شي حاجة ماشي هي هذيك. راك انت اللي بغيتي راك انت اللي شاده مخده ومريحه. راك جيت كتقلبي على المشاكل. زوينة هادي والله الا زوينة. واش قاعد؟ واش قاعد يكون حسن؟ دابا راه غنبداو نتفرج فيكم. واش قاعد الا مش خلينا انت جبدي الصداع وتفرجي نيت. واش قاعد؟ كتسمع ما كتسمعش. والله يتبسالة والله يتبسالة والله والله يتبسالة والله. عيقتي عيقتي والله تبسالة والله والله تبسالة والله العظيم. والله وعدتيني برجلي وعدتيني برجلي من الطابله والله تبسالة والله تبسالة حاجة انا هاد التليفون. نعرف واش عرفتي شنو حاطه تليفوني جات التلفازه وحاطه تليفونها فين مخبيه هنايا جات تحيدو بلا تحيده. ايوا الخوت كنتمنى هاد ال prank يكون عجبكم اللي درتو في بادر. راه انا والوالدة اللي متفقين باش نديرو ال prank في البادر. المهم تقلنا لكم الدور وعرفتي شنو هو خرجت عنه داروها بيا ولكن هذه على مرة اخرى درتها بيا. المهم ردي البال ردي البال. دابا انا قلت لك ردي البال شاهدوا عليها. غندير لها شوف انا كنوعدكم غندير لها شي حاجة اللي خلاتها تندم غنمررها. شوفوا والله العظيم تصرعتوا في هذه اللحظة. انا بعدا صرعت ودرت لي مقلب خطير. المهم دابا شوف هذه علاش انا عارفه مضروب على كرشو عارفه مضروب على الصرعت قلت هذا هو المقلب ولا غندير 1-0 دابا والله العظيم. المرة الجاية وغنوريك ال prank اللي غيدار لك وغتشوفي الحقيقة غتشوفي الحقيقة. غير تسناوني في ال prank ديالي شوف مفاجاة. يلا الخوت كنتمنى ال prank ديالنا يكون عجبكم وشكرا لكم بزاف على المتابعة البنات والخوت خوتي خواتاتي كلكم. كنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم وعلى الكومونتيرات الزوينين ديالكم. كنبغيوكم بزاف من القلب والله العظيم. كنبغيوكم كيف ما كتبغيونا كنبغيوكم. شكرا لكم بزاف والله العظيم على المتابعة وعلى les likes ديالكم. وكنتمنى منكم كاع اللي تفرج في الفيديو يتبعوا من الاول حتى الاخر وما يخسر على والو ديك ال like يوراك على ديك الليد يوراك عليها. الله يرحم الوالدين. الصبيعات خلاتهم ميمتي الصبيعات الصبيعات. يلا ما تنساوناش من les likes الخوت وشكرا لكم بزاف على المتابعة. السلام عليكم.